السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحشني جدا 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 تكملة السلسلة بتاعتنا الخلاصة في المصاصة. واخد بالك انت ازاي تلخص كل درس في اقل من نص ساعة او نص ساعة بالكتير. مكملين مع بعض. معاكم مستر اسلام الشبراوي. لو اول مرة تشوف الفيديو ده سواء كنت طالب على اليوتيوب او عندنا على المنصة، هيتكلم شابتر 4 على اول حاجة الاليمنتس اوف اس بلوك والبي بلوك المعروفين باسم representative elements except جروب زيرو اللي هي فيها النوبل جازس او الانرت جازس. اسمهم النوبل جازس او الانرت جازس. الانرت جازس دول اللي هم هناك ذر هيليوم نيون ارجون كريبتون زينون رادون. ممتاز ممتاز ممتاز. الاليمنتس اوف اس بلوك عندنا جروب 1A وعندنا جروب 2A. هيهتم الشابتر وهنركز احنا في درسنا على الالكالاين ميتالز. طب جروب 2A اسمها ايه؟ اسمها الكالاين ايرث ميتالز. هناخدها على سبيل الاسم لكن مش علينا التفاصيل، وعشان برضو ما يجيش واحد يتلخبط معانا هنقوم عاملين له كده. بيتكلم الشابتر على جروب كام؟ خلاص كده حلو قوي اهو. على البي بلوك. البي بلوك بيبدا من اول جروب 3A لحد جروب 7A. جروب 7A فيها الهالوجينز مهمين جدا اللي هم فلورين كلورين برومين ايودين، ودول هيكونوا منتشرين معانا في كل الرياكشنز مع الاس وما بين البي. وهندرس اليوزز والاندستري والامبورتنس والبيولوجيكال بتاعت جروب 5A اللي هم النيتروجين فوسفورس ارزنك انتيموني بيزموت. خلاص كده يعني الشابتر بالخلاصه هيركز على 1A مع 5A. نمسك اول واحده 1A اللي هو البارت من الليسون اللي هناخده النهارده، ده نص ليسون 1. all جروب 1A هنتكلم عنهم اكسبت هيدروجين. كل جروب 1A اسمهم الكالاي ميتالز ما عدا الهيدروجين. الهيدروجين مش معاهم. الالكالاي ميتالز اسمها جاي من كلمه عربيه اسمها القلي او الماده القلويه، اللي هي المواد اللي ليها تاثير بيزك زي الشامبو والصابون اللي هي المواد البيزك، زي لما تاكل تين اخضر، زي لما تاكل بلح احمر كتير. الطعم اللي بتحسه في بقك ده، تاكل بلح احمر كتير كده في بقك يبدا يشد كده، هو ده القلي. يطلق على الاليمنتس دي او يسموهم كومن نيم اسمهم الريجولار جلوبس. ليه ريجولار؟ عشان they shows a great regularity، بيورونا صفات او حاله تدرج وطبيعيه في الصفات. تاني هم ريجولار بروبرتي يعني صفاتهم مش ابنورمال، بعكس لما نروح ناخد الدي بلوك ان شاء الله في ثالثه ثانوي. يعني احنا كده اتكلمنا على الاس والبي، مش هنتكلم عن الدي ولا الاف. خلاص طيب الدي ده مكانه فين؟ مكانه في ثالثه ثانوي. كل سنه وانت طيب. فالكلام اللي بنقوله في تشابتر 4 مكمل معاك. فيقول لك ريجولار جروبس. هم ريجولار ليه؟ عشان انت مش هتلاقي هنا حالات ابنورمال صعبه قوي. هم ريجولار، صفاتهم كومن شائعه وجراديويتد متدرجه، فبينهم وبين بعض في ما يشبه السيميلاريتي. جروب 2A الكالاين ايرث ميتالز. الاليمنتس اللي في جروب 1A زي ما قلنا فيما عدا الهيدروجين هم ليثيوم صوديوم بوتاسيوم روبيديوم سيزيوم فرانسيوم. الاتوميك نمبر 3 11 19 37 55 87 كلهم ended by S1 بعد النوبل جاز. يبقى الالكترونيك كونفيجريشن ليهم increase by the noble gas او exceed the noble gas by 1. فلما يخسروا الالكترون يبقوا شبه النوبل جاز. كمان مره هم عباره عن نوبل جاز وليفل في 1 الكترون، هو ده الكونفيجريشن بتاعهم. النوبل جاز اللي قبلهم وليفل في الكترون، فلما بيخسروا الالكترون دول بيبقوا ايزو الكترونيك للنوبل جاز اللي في جروب 0. حلو قوي. نقولهم تاني. الليثيوم في بيريود 2 يبقى هو بص هو في بيريود 2 يبقى اللاست الكترونيك كونفيجريشن ليه 2s1. ولما نبص ليهم بعد الخساره بيبقوا شبه النوبل جاز بس. حلوه. تعال نقول حاجات قلناها الترم اللي فات وهي ليها علاقه بالترم ده. يقول لك كل ما ننزل من فوق لتحت اللي يحصل الراديوس انكريز، فهنلاقي ان الليثيوم هو اصغر راديوس. كمان مره الليثيوم هو اصغر راديوس، ده اصغر واحد فيهم، صح كده؟ تمام. وكل ما ننزل لتحت الراديوس انكريز. قلنا الترم اللي فات ايه؟ كل حاجه عكس الراديوس، كل انواع الانرجي عكس الراديوس فيما عدا الميتاليك. كل انواع الانرجي عكس الراديوس فيما عدا الايه؟ الميتاليك. فهنلاقي ان الراديوس انكريز ما عدا البوتاسيوم. طن طن طن. خد بالك ان البوتاسيوم لما نيجي نعمل الاتوميك سايز فاحنا المفروض ان الاتوميك سايز انكريز،
من الليثيوم للصوديوم حقيقي. بعد كده ديكريز عند البوتاسيوم، ويرجع تاني انكريز عند الروبيديوم، انكريز عند السيزيوم، انكريز عند الفرانسيوم. خلاص كده. يبقى تاني ناخد بالنا ان في ابنورمال ديكريز. ابنورمال ديكريز فين؟ في البوتاسيوم. ابنورمال ديكريز في البوتاسيوم، وده هيأثر على حاجه هنقولها قدام. من فوق لتحت الاتوميك ريديوس انكريز، فالميتاليك انكريز، الاتوميك سايز انكريز. كل انواع الانرجي يحصل لها ديكريز. الاتراكشن او الزف الافكتيف نيوكليير تشارج لو فاكرها، الاتراكشن ديكريز، الايونيزيشن بوتنشال ديكريز، الالكترون نيجاتيفيتي ديكريز، الالكترون افينيتي ديكريز. عشان كده بنوصل نقول ان السيزيوم، السيزيوم هو الاكبر في الراديوس واللوست في كل انواع الانرجي. فيجي قاعد يقول لك طب والفرانسيوم لا ليه؟ عشان تعرف الموضوع ده يبقى لازم تفهم موضوع الاباندنس، موضوع الانتشار او الوجود. يعتبر ان الصوديوم هو ال 6 most abundant element in earth crust، سادس اكتر element منتشر في قشرة الارض هو الصوديوم. بعديها على طول هنلاقي ان البوتاسيوم هو ال 7th most abundant. الصوديوم موجود في الروك سولت اللي هو ال NaCl، البوتاسيوم موجود في السي ووتر مية البحر، وموجود في حاجة اسمها الكارنالايت ديبوزيتس. الكيميكال فورمولا للكارنالايت ديبوزيتس هي KCl.MgCl2.6H2O. ادي الكيميكال فورمولا للايه. ايوه الله ينور عليك، شاطر شاطر، برافو عليك، دي الكيميكال فورمولا. يبقى تاني الاباندنس الوجود، الصوديوم والبوتاسيوم من حيث الانتشار هما السادس والسابع. الكارنالايت هي الكيميكال فورمولا بتاعته، والحاجات دي حفظ وتسميع. خلاص كده تحفظها وتسمعها من دماغك. نيجي بقى ليه ما خدناش الفرانسيوم؟ قال لك لما تيجي تقارن اولا هتعرف ان other elements are rare، الاليمنتس تانية فيما عدا الصوديوم والبوتاسيوم الاليمنتس التانية رير. رير يعني ايه؟ يعني نادر. الفرانسيوم produced from disintegration، يعني بينتج من عملية تفكك، بنحضره من disintegration of actinium. It was discovered، تم اكتشافه by disintegration of actinium، يعني تم اكتشافه بتفكيك الاكتينيوم. الاكتينيوم 89 يلوز الالفا بارتيكل، لوز الفا بارتيكل فيتبقى لي فرانسيوم. بنكسر النيوكليوس يخرج منها 2 فيتبقى لي ال 87. 89 ماينس ال 2 اللي خسرها، ماينس ال 2 تاني، 89 ماينس ال 2 اللي خسرها فيتبقى لنا 87. المعلومات اللي نعرفها عن الفرانسيوم قليله جدا. نعرف الابروكسيمت اتوميك ماس، نعرف النمبر اوف الكترون والنمبر اوف بروتون اللي هو الاتوميك نمبر، ونعرف ان الهاف لايف تايم بتاعته 20 مينت، يعني ديكي each 20 minute. خد بالك هو بيتحلل كل 20 minute، خد بالك من اللقطه دي. فلما كونه بيتحول ما بنلحقش ندرس البروبرتيز بتاعته او ما بنلحقش ندرس صفاته. نجمع البروبرتيز بقى كده. احنا قلنا خد بالك كل جروب 1A اهم حاجه عندهم نقدر نقولها، اهم فكره ممكن نوصلها، هو ان يكون عندهم ايه؟ اولا they are ended by NS1، النمبر اوف سنجل الكترونز 1، they are monovalent at the beginning of each period، يعني هم بدايه البريودك تيبل من الشمال، فهم في بدايه كل بيريود. عندهم large radius ولا ايونيزيشن. ايه بقى حوار اللارج ريديوس واللا ايونيزيشن؟ احنا دلوقتي هنخبط 33 جيف ريزون اجابتهم لارج ريديوس لو ايونيزيشن. كلهم بيتكلموا عن كده، بما ان عندهم لارج ريديوس ولو ايونيزيشن هم عندهم اقل ايونيزيشن بوتنشال، ذا ليست ايونيزيشن بوتنشال، سو زي ايزلي لوز الكترون. سهل يخسر. ما دام سهل يخسر الالكترون زي ما انت شايف، فهنلاقي ان عندهم اوكسيديشن نمبر بوزيتيف كام؟ 1. كل جروب 1 ايه عندها بوزيتيف 1 اوكسيديشن نمبر، ما بيبقوش نيجاتيف ابدا بسبب انهم اقل ايونيزيشن واقل الكترونيجاتيفيتي. بما انه سهل يخسر الالكترون الاول، فهو صعب جدا يخسر الالكترون الثاني. ليه؟ بعد خسارة الالكترون الاول، واحب اقول لك دي برضو، بيبقى ايزو الكترونيك، يعني كمان مرة ايزو الكترونيك يعني شبيه في الالكترونيك كونفيجريشن للنيرست نوبل جاز، لاقرب نوبل جاز هنقولها ايه؟ ايزو الكترونيك. تاني ايزو الكترونيك to the nearest inert gas.
يبقى البوزيتيف ايون منهم ايزو الكترونيك تو ذا بريفيوس انرت جاز، بيبقى ايزو الكترونيك لاقرب انرت جاز. كمان مره البوزيتيف ايون منهم بيبقى ايزو الكترونيك تو ذا بريفيوس انرت جاز. جميل، لحد كده انا تمام معاك. الاكسيديشن نمبر ليهم بيكون بوزيتيف 1. صعب تخسر منهم الكترون، يعني هم بيخسروا فيخسروا الالكترون يبقوا شبه النوبل جاز. حلو قوي. طب لما هو بقى شبه النوبل جاز ازاي تطلع منه سكند الكترون؟ انت عشان تكسر سكند الكترون هتبقى بتكسر ستيبل انرجي ليفل. It requires a high energy to break a stable level. كمان مرة it requires a high energy to break a stable energy level، يعني بتحتاج انرجي عالية علشان تكسر stable level. بنقول they are easily excited تسهل الإثارة أو الاستفزاز by producing a visible spectrum أو atomic spectra. يعني بتقول إيه؟ بقول إن الترم اللي فات شرحت لك إن هما بيكون أو إن الإليمنتس الجازس لما بنسخنها بتطلع invisible rays أشعة غير مرئية. لكن جروب 1A لما تعمل لهم اكزايتيشن بالالكتريستي أو تعمل لهم اكزايتيشن بالهيت، والأفضل هو الهيت أو المعروف بالفليم تيست او بنزن فليم. وقلنا ان بنزن بتتكتب بالزد وبتتكتب بالاس. كمان مره بنزن فليم لهب بنزن. they produce a visible atomic spectra، هينتجوا visible atomic ايه spectra لما تعمل لهم ايه؟ لما تسخنهم، لما تعمل لهم excitation by بنزن فليم بلهب بنزن. خلاص كده، وبتتكتب بالاس وبالزد. بيطلعوا visible colors، بيطلعوا الوان مرئيه. كمان مره بيطلعوا visible colors او الوان مرئيه. they can be detected by the flame test، وكده تقدر تعمل لهم كشف او تميز بينهم باستخدام الفليم. كمان مره تقدر تميز بينهم باستخدام الفليم. زي ما شرحنا الفليم تيست، وبنأكد على الناس ان ده سمري، فلو حضرتك ما سمعت شرح الدرس روح اسمعه وارجع تلاقينا بنخلص في نص ساعه. الليثيوم لما نسخنه على الفليم changes the color of the flame into crimson، لون قرمزي. الصوديوم جولدن يلو. البوتاسيوم بيل فايولت، البوتاسيوم بيل فايولت. الروبيديوم ريد فايولت، والسيزيوم بلوش فايولت. كمان مره بيل فايولت، ريد فايولت، بلوش فايولت. تاني they can be detected by the flame test، بيغيروا لون الفليم، ودي طريقه في الدراي ديتكشن او في الكشف الجاف. في الكشف الايه؟ الجاف. they are highly chemically active، هو شديد النشاط الكيميائي. وبسبب ان هم highly chemically active للاسف صعب can't be found in elementary state، يعني مش ممكن تلاقيهم في حاله الاليمنت as a pure element. لو سبتهم مع اي حاجه يعملوا chemical reaction، وده اللي هنشوفه ان شاء الله في السمري الجاي لما ندرس الكيميكال رياكشنز بتاعتهم. they are preserved under liquid hydrocarbons، نقدر نحفظهم تحت اي ماده اورجانيك ليكويد. example الكيروسين والجازولين. except lithium، ما عدا الليثيوم يا جماعه ما نقدرش نحفظه تحت الليثيوم، لان الليثيوم عنده لو density فبيحتاج البارافين واكس. except lithium preserved under paraffin wax. قلنا الليثيوم preserved under paraffin ايه واكس، بتحفظ تحت البارافين واكس. طيب they react with water، بيعملوا رياكشن مع الووتر. they react with oxygen، لو سبتهم في الهواء بيكونوا راست لاير او طبقه صدى. they react with non-metals، بيعملوا رياكشن مع non-metals producing ionic bond، ويكونوا ionic ايه bond. جميل جدا. they react with acids، بيعملوا رياكشن مع الاسيدز producing thermally stable salts بالنسبة للكربونات. اما بالنسبة للنيتريت they can react. نيجي بعد كده لبقية البروبرتيز بتاعتهم ونقول they easily lose electron. ايوه يا مستر احنا لسه قايلينها. يا ابني ما لسه قايل لك ان كل حاجه نبقى لسه قايلينها. they easily lose electron، سهل يخسروا الكترون. so they can be easily oxidized، واللي easily oxidized يعني بيحصل له oxidation process. قلنا قبل كده ان الاكسيديشن عكس الايجنت، البروسيس عكس الايجنت. oxidation process عكس الايجنت فيتقال عليها reducing agent. كل دول سهل يخسروا، واللي سهل يخسر اللي سهل يخسر، فبنقول حصل له اوكسيديشن. فبما انهم سهل يحصل لهم اوكسيديشن فهم سترونج ريديوسنج ايجنت، هم اقوى ريديوسنج ايجنت. they form a positive ions، بيكونوا positive ions، فبنقول عليهم electro positive ions. يعني ايه electro positive؟ يعني ميال انه يكون لبوزيتيف electricity، يعني they form cations، فنقول عليهم electro positive. كمان مره
ايه هو الالكتروبوزيتيف؟ اللي بيبقى بوزيتيف ايون. ايه هو الالكترونيجاتيف؟ اللي بيبقى نيجاتيف ايون. بنقول بعد ما يبقوا بعد ما يبقوا الكتروبوزيتيف بيبقوا ايزو الكترونيك للبريفيوس، للسابق، واخد بالك انت، للي قبله، البريفيوس انرت جاز، عشان لو معانا حد بصمجي او محومي. They can be used in photoelectric cells. يمكن استخدامهم في الفوتو الكتريك سيل. هي الفوتو الكتريك سيل؟ الفوتو الكتريك سيل هي الديفايس اللي بيحول اللايت انرجي لالكتريك انرجي. هي الفوتو الكتريك فينومينا؟ هي الفينومينا اوف changing light energy into electric energy by ايه؟ by photo electric cell. الظاهرة دي هي ظاهرة المستخدمة في أو شبيهة للظاهرة المستخدمة في خلايا الطاقة الشمسية اللي هي السولار بانلز. السولار بانلز بتعمل ايه؟ بتعمل انها تحول اللايت اللي ينزل عليها ل الكتريستي. طب ازاي ده الكلام ده بيحصل؟ ومين اشهر تو اليمنتس مستخدمين فيها؟ هما البوتاسيوم والسيزيوم. اشهر تو اليمنتس ممكن نعمل فيهم دي هما البوتاسيوم والسيزيوم. جزء الراديوس بيقول دلوقتي بناء على فيزيكال بروبرتي، هو الراديوس هم عندهم اللارجست اتوميك راديوس، فالطبيعي ان هم عندهم لو دنسيتي. احنا عارفين دي. الدنسيتي ايكوال الماس اوفر فوليوم، ده رول في الفيزيكس. لو عملنا الريليشن دي هنقول ان الدنسيتي ام اوفر في. سو كل ما الفوليوم يزيد كل ما الدنسيتي المفروض تقل. لكن هنلاحظ حاجه، نوت مهمه، بتقول لك ان ده ما حصلش وان الليثيوم هو اقلهم في الدنسيتي. الليثيوم اصغر واحد في الراديوس، هو اقلهم في الدنسيتي. السبب ايه؟ السبب ان الماس انكريز باي لارجر ريشيو ذان ذا فوليوم. يعني في الوقت اللي الفوليوم بتاعهم بيزيد، خد بالك، كانت الماس بتزيد اكتر. فبما ان الماس مور انكريز، عندها انكريز زياده، فاحنا بنلاحظ ان هم عندهم ايه؟ زياده كده. لكن اكسبت بوتاسيوم، البوتاسيوم عنده نقص شويه، فبيعمل حاله ابنورماليتي في الدنسيتي. فنلاحظ ان الدنسيتي كالاتي: اقلهم في الدنسيتي هو الليثيوم، واعلاهم في الدنسيتي هو السيزيوم. بس مش هنقول على طول، لان البوتاسيوم اقل من الصوديوم. البوتاسيوم اقل من الصوديوم، يعني في فرق ما بين البوتاسيوم والصوديوم. يعني الترتيب من حيث الدنسيتي هيبقى الليثيوم اقل من البوتاسيوم، اقل من الصوديوم، اقل من الروبيديوم، اقل من السيزيوم according to density. ده الارينجمنت اوف ايه؟ اوف جروب 1A. نيجي نقول بما ان عندهم 1 الكترون في الاوتر ليفل، فاحنا عندنا كده معلومتين. ايه هما؟ احنا خدنا يا مستر قبل كده ان اللي عنده 1 الكترون ده وهو سهل يخسر الالكترون، يعني 1 سنجل الكترون، فاحنا بنتكلم في ويك ميتاليك بوند. لان قلنا ان الميتاليك بوند ديبيندز اون ذا ايه؟ الميتاليك بوند معتمد على ايه؟ على النمبر اوف الكترونز. شرحنا في تشابتر 3 الكلام ده، قلناه في تشابتر 3 يا جماعه. ده لسه كلمتين قايلينهم ما خلصناهمش، يعني يا دوب امتحنا عليهم خلاص. والشباب اليوتيوب تقدروا تخشوا تجربوا الامتحان بتاعنا برضه، بس يعني ربنا يكون معاكم. ذا سترينث اوف ميتاليك بوند بتزيد بزياده عدد السنجل الكترونز. طب خد بالك بس معايا، الميتاليك بوند لما تكون ضعيفه ده مش معناه الكوندكتيفيتي. فاحب افصل اقول ان هم جود هيت and electric conductors. كمان مرة هم جود هيت اند الكتريك كوندكتورز، يعني هم موصل جيد للحرارة والكهرباء، وده بسبب وجود 1 سنجل الكترون. خد بالك معايا. لكن كمان الميتاليك بوند بتقل مع زيادة الاتوميك سايز. ثانية واحدة بقى، ثانية واحدة كده. يعني حضرتك تقصد تقول ان الميتاليك بوند تزيد لما يزيد النمبر اوف الكترونز، ايوه، وتقل لما يزيد الاتوميك سايز، ايوه بالظبط كده. يبقى مشهورين هم بانهم سوفت ميتالز وماليبل. ميتالز طريه ومرنه، سوفت ميتالز وايه؟ وماليبل. الميتالز دي سوفت طريه، عاملين زي الكلي، زي الطمي الصلصال كده. ماليبل مرن، عندهم لو ميلتنج بوينت ولو بويلنج بوينت، على الرغم من انهم سوليد لكن السوليديتي بتاعتهم ويك. والسبب ان الميتاليك بوند كانت محتاجه عدد من الالكترونز عشان تزيد. هم عندهم الكترون ايه؟ واحد. يبقى كوندكتور. كوندكتور. هل هم سترونج؟ لا هم مش سترونج. ليه؟ عشان 1 الكترون ما كانش كفايه، عشان كمان الاتوميك سايز بتاعهم كان كبير. يبقى عندهم 1 الكترون ولارج اتوميك راديوس، ده خلى الميتاليك بوند بتاعتهم تكون ويك. وبكده نكون عملنا خلاصه في المصاصه للجزء ده من الليسون عن الفيزيكال والكيميكال بروبرتي لجروب 1A. تابعونا في السمري اللي بعده.